نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة التي هي صلة بين العبد وبين ربه، وهي آكد أركان الإسلام بعد الشهادتين، وبها يتميز المؤمن من الكافر، فهي العهد الذي بيننا وبين المشركين والكافرين، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر، يعني كفر كفرا مخرجا عن الملة، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فهذا حد فاصل بين المؤمنين وبين الكافرين. ولقد أبعد النجعة من قال من العلماء إن المراد بالكفر هنا الكفر الأصغر، كالذي في قوله صلى الله عليه وسلم: اثنتان في الناس هما بهم كفر، لأن من تدبر الحديث علم أن هذا تأويل خاطئ، وأن الصواب المتعين أن المراد بالكفر هنا الكفر الأكبر المخرج عن الملة، لأن الفاصل بين شيئين، بين الإيمان والكفر، لا بد أن يميز أحدهما من الآخر، وإلا لما صح أن يكون فاصلا، كالحدود التي بين أرضين، إحداهما لزيد والثانية لعمر، فإن هذه الحدود فاصلة، لا تدخل أرض زيد في أرض عمرو ولا أرض عمرو في أرض زيد. وكذلك الصلاة حد فاصل، من كان خارجا منها فليس داخلا فيما وراءها. إذن الصلاة من بين سائر الأعمال، إذا تركها الإنسان فهو كافر. لو ترك الإنسان صيام رمضان وصار يأكل ويشرب بالنهار ولا يبالي، لم نقل إنه كافر، لا نقول إنه كافر. لكن لو ترك الصلاة قلنا إنه كافر. لو ترك الزكاة صار لا يزكي، يجمع الأموال ولا يزكي، لم نقل إنه كافر. لكن لو ترك الصلاة قلنا إنه كافر. لو لم يحج مع قدرته على الحج لم نقل إنه كافر، لكن لو ترك الصلاة قلنا إنه كافر. قال عبد الله بن شقيق رحمه الله، وهو من التابعين مشهور، قال: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. إذن الصلاة التي كان الرسول عليه الصلاة والسلام يأمر بها إذا تركها الإنسان فهو كما لو ترك التوحيد، يعني يكون كافرا مشركا والعياذ بالله. وإلى هذا يشير حديث جابر الذي رواه مسلم عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك.